صباح الفل والجمال على الناس الحلوة، كل سنة وانتم طيبين. يا رب تكون امبارح كانت ليلة القدر. انا متوقعة وعايزين بقى نكتر من الدعاء والصلاة وقراية القرآن عشان ربنا يبارك لنا في حياتنا. النهاردة عاملة لكم أكلة حلوة قوي قوي والأطفال هيحبوها جدا، وهي الفراخ تكة. تمام. جبت هنا فرخة ومعايا مجموعة من الدبابيس، غسلتهم غسلة حلوة. وجبت مية سخنة وحطيت فيها ورق لورا وملح وفلفل ومرقة. تمام. وبدأت بعد ما غسلت الدبابيس بدأت أسلقها في الحلة في مية سخنة. أنا دايما بحب أسلق الدبابيس قبل ما أعملها، عشان تتأكدي ان هي مستوية بعد ما بتحمريها من جوه. فالدبابيس دي بالنسبة لي امان ان انا في الاول لازم اسلقها. هنا جبت صدرين من الفرخة وحطيت الوراك على بعض وغسلتهم غسلة حلوة. هنبتدي نقطع مع بعض الصدرين علشان نعملهم زي تكة كده، طعمه جميل ولذيذ. الأكلة ديت الأطفال ما بيختلفوش عليها خالص. هنا اهو بدأت اقطع الصدور بتاعه الفراخ بالقصها بالمقص، واروح بعد كده مقطعها بالسكينه. لما تيجي بقى تقطعيها بالسكينه مش هتقطعيها رفيع قوي ولا هتقطعيها تخين قوي، هتقطعيها اللي هو الوسط. يعني هنا لا رفيع قوي ولا تخين قوي، هفضل اقطع فيها كده لغايه ما كلها تخلص معايا. تمام اهي. بتقطعيها زي ما انت عايزه، على هيئه مستطيل، مربعات، يعني الشكل اللي انت عايزاه. انا القطعه اللي بتطلع معايا ما بجملش شكلها، هي بقطعها حسب ما بتطلع معايا. هنا الفراخ اهي اتسلقت، هسيبها على جنب، هسيبها تبرد بقى، وبعد كده هعمل لها التتبيله بتاعه التكه بتاعتنا الحلوه. تمام. هنا جبت، انا ما كانش عندي زبادي، رحت جايبه نشا، وبعد كده رحت جايبه عليها شويه لبن. النشا واللبن دول قابلين ان انتي تزوديهم حسب الكميه. انا زودت كمان نشا ولبن غير الكميه دي. تمام. وجبت اهم حاجه الملح والفلفل الملح والفلفل والشطه، والاهم من كده الكيس بتاع التكه بتاع التتبيله، هو ده اللي عامل طعم الفراخ مخليها حلو قوي. يبقى ومعاها شطه ومعاها ملح ومعاها فلفل. الكيس ده هو يعني بيغنيكي عن اي بهارات تانية خالص، يعني بهاراتك الاساسية ومعاها الكيس ده. هنا ملح وفلفل وشطة. هبتدي بقى ايه، الغوص الفراخ في التتبيلة بتاعتي واسيبها حبة كتار في التلاجة 6 ساعات 7 ساعات 4 ساعات، ممكن تسيبيها يوم كامل. كل ما بتسيبيها في التتبيلة كل ما بيكون طعمها احلى. تمام اهو كده انا خلصت. هبتدي بعد كده اعمل في البولة التانية الخلطة بتاعت الدبابيس، برضو نشا ولبن والكيس بتاع تكة وملح وفلفل وشطة. الكمية دي برضو مزودة عليها، يعني انا زودت نشا وزودت لبن. تمام. هبتدي اقلب بقى لغاية ما تبقى التتبيلة معايا ايه، مش مكلكعة خالص، يعني لا هي سايحة قوي ولا هي عجينة قوي، هتبقى وسط. انا زودت كمان نشا وكمان لبن غير الكمية دي عشان التتبيلة توصل للدبابيس كلها، لان الحبة دول طلعوا صغيرين فرحت مزودة تاني. وملح والفلفل والشطة.
كيس تكة ده هتجيبيه من عند اي حد ب6 جنيه. حلو قوي قوي ومخلي للاكل طعم. او انا عملت التتبيله وزودت اللبن وزودت النشا، تمام، ولغوصت بقى الدبابيس كلها في التتبيله. هبتدي بقى احطها برضو في التلاجة مع الطبق التاني علشان يبتدي ياخد الطعم. ورحت عامله شويه رز بسمتي حلوين، غسلت دي 3/4 كوبايه، حطيت عليها 3/4 كوبايتين ميه، تمام. وبعد كده رحت حطيت ملح وفلفل والكيس البهارات بتاع تكة، وسبت بقى الرز يستوي، سبته يستوي. بعد كده حطيته على الردة. دي تتبيلة البهارات. وبعد كده بقى ايه اهو، حطيت كل بهاراتي وبعدين حطيت شوية زيت وبعد كده سبته يستوي. هنيجي هنا بقى، جبت 3 بولات. اول بولة حطيت فيها 3 بيضات، تمام. وبعد كده البولة التانية هحط فيها دقيق، وعليه بيكنج باودر، وعلى الدقيق ملح وفلفل والبهارات بتاعة التكة. هي البهارات دي اصلا مستخدمها في الاكل كلها، هي اللي مخليه للرز طعم، وهي اللي مخليه للدبابيس وصدور الفراخ الصغيرة دي طعم، تمام. ودي هنا البولة التانية اهي، الدقيق وملح وفلفل وبهارات التكة. وبعد كده في الاخر خالص حطيت بيكنج باودر قبل ما ابتدي اتبل الفراخ والدبابيس. هنا ابتديت اقلب البيض. لو عايزه تحطي ملح وفلفل على البيض حطي، بس انا ما حطيتش. البولة التالتة بقى اللي هي ايه، البصومات. هنحط فيها بصومات. ممكن تجيبي كيس شيبسي مثلا بخلطة الكنتاكي وتحطي وتضربيه في الكبة وتروحي حطها على البصومات. ممكن تجيبي كيس دوريتوس حار وتحطيه على البصومات، بتخلي برضو طعمه حلو جدا. تمام اهو. هنا قبل ما ابتدي اتبل حطيت كيس البيكنج باودر في الاخر خالص على الدقيق. اصلا التتبيله متبله كمان بالنشا، ولو حابه تحطي كمان نشا حطي. هي التتبيله كمان متبله بالنشا، فهتطلع لي طعم الفراخ زي ما هتشوفوا طحينه. هنا اول حاجه انا حطيت دقيق، لو عايزه برضو تحطي نشا حطي دقيق، وبعدين بيض، وبعدين بصومات. هعمل المجموعه الاول بتاعه الصدور الصغيره دي، اتبلها عشان انا دلوقتي مشغله النار وعاملاها على نار، يعني النار اعلى حاجه، تمام، لغايه ما الزيت يسخن قوي قوي قوي. وبعد كده هبتدي بقى اهدي النار. اهم حاجه في التتبيله دي ان الزيت لازم يكون مغطي الفراخ، وان كمان الزيت لازم يكون سخن جدا. ما ينفعش انزل فراخ عايزه تتحمر في زيت مش سخن. المجموعه بتاعتي بعد ما عملتها، بصوا عامله ازاي، تخينه كده وكبيره، وطعمها كان تحفه، كانت روعه. هي عيب الاكله دي بس ان هي مليانه زيوت، لكن هي الاكل حلو قوي. يعني تغنيكي عن كنتاكي، عن اي اكل من بره. الفراخ دي لو عملتيها في البيت بتبقى احلى وانضف بكتير.
تمام. هنيجي بقى بعد كده هنا لمجموعة الدبابيس. تمام. هبتدي احط اهو اول دبوس. هنا خلطة الدقيق اللي عليها الملح والفلفل وبهارات التكة. ممكن تحطي وكمان بيكنج باودر، وممكن عايزة تحطي كمان نشا حطي، بس هنا حاطة بس البيكنج باودر والدقيق والبهارات، وبعدين البيض، وبعدين البقسماط. هعمل مجموعة الدبابيس بنفس النظام عشان هنزلها برضو ايه مع الصدور الصغيرة. دقيق، بيض، بقسماط. وهنا هنزل بالكمية بتاعتي. على الفراخ دي بتسيبيها تتحمر، يعني هي بتاخد وقت وهي بتحمر، سيبيها تتحمر براحتها عشان ما تتكسرش منك. ادي الدبابيس اهي، الدبوس الحلو اهو جميل. وحطينا كمان الرز بتاعنا. كانت اكلة حلوة جدا جدا وكان طعمها حلو. وادي مجموعة الفراخ بتاعتي اهي. نزوق كده الطبق نخليه شكله حلو، واللي كان طعمها روعة خطيرة. اعملوها بنفس الخطوات اللي انا قلتلكم عليها وصدقوني هتعجبكم. جربوها يا جماعة وبألف هنا.